السلام عليكم. شنو كنديروا ملي يلاه كنبداو شي projet يعني ديال ال custom ديال نايك، ملي كنبداو نخدموا شي تعديل ديال نايك، ملي يلاه كيجينا ال paquet، اول حاجة كنكومونديو السبرديلات من عند نايك، كيجينا ال paquet فيه السبرديلات، كنديرو فيه السبرديلات اللي جاونا واش هما فعلا اللي كوموندينا. غير les couleurs ديال la semelle، حيت انا la partie الفوقانيه ماشي intéressé بها، كنحيدها كندوحها، كنخدم غير ب la semelle. اشنو كندير؟ كناخذ la facture اللي صيفطوا ليا، بعض المرات كيصيفطوها ليا هنا، كناخذ la facture اللي صيفطوا ليا نايك، ياك، كنديرها مع la facture اللي كنصوب انا le client، كنزيد عليهم هاد ال numéro ولا هاد ال ticket اللي كيكون في ال paquet باش جاتني من عند نايك، وكنزيد عليهم هاد le reçu اللي كيكون فيه numéro tracking باش كنصيفط انايا le client. هنا كنكون حميت راسي بانني خدام على واحد ال produit اللي légal شاريه من عند نايك، وانا خدمته légal، يعني بلا facture، مصوب la facture باش يعني بعتها لل client، وها هي ال numéro ديال l'expédition يعني، وكنصوبهم كاملين وكنكوليهم وكنصيفطهم لل comptable. هنا كنكون حميت راسي au cas où تبلوكات ليا في الديوانه ولا ضاعت، نقدر ندير ندوموندي remboursement وانايا مرتاح، ما خايف حتى شي حاجه. هذه من اهم les étapes اللي كيكونوا خاص يداروا ملي كنكون يعني ملي كندير ال custom. من غير هادشي راه ما كاينش، زعما كندير ال custom خاص ضروري ندوز من هاد المراحل باش نحمي راسي ونحمي حتى ال client.